ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل البصاره، اكله شعبيه والطعم بتاعها مش قادره اوصف لكم. انسوا اللحمه وانسوا الفراخ وجربوا الوصفه دي. ده نص كيلو من الفول المدشوش نجحته لمده ساعتين 3، ودي نص حزمه خضار، وده توم، ودي بصله كبيره متقطعه. دي المكونات بتاعه البصاره بتاعتنا، اكله مغذيه ومفيده. كده جبت حله فاضيه حطيت فيها الفول، هنزل عليه بالخضار والثوم والبصل، وهنحط ميه. كده حطيت عليها الميه، هحطها على النار لحد ما تستوي. بصوا حبايبي، كده بعد ما اتسلقت الفول كده خلاص اتسلق كويس، هضربه في الخلاط وارجع لكم تاني. اهم حاجه نسيبه يبرد قبل ما نضربه في الخلاط. كده بعد ما ضربتها في الخلاط كويس حطيت معلقه سمنه بلدي. هنبتدي بقى نحط مكعبتين. حطينا كده المكعب، هنسيبها لحد ما تغلي شويه ونبتدي نعمل لها الطشه بتاعتها. معايا طاسه على النار، هنزل فيها بمعلقه توم، هنزل بمعلقه من الكزبره الناشفه، كده خلاص هطفي عليها. كده خلاص حبايبي طفينا على البصاره. هننزل بقى بحبه من الطشه اللي احنا عملناها. كده حبايبي بعد ما خلصنا عملنا جنبها بطاطس مهروسه بتوم وكزبره وقرن شطه وبتنجان مشوي وطماطم مخلله بالبصل وليمون وجرجير. مش قادره اوصف لكم احلى غدا. جربوا وقولوا لي ايه رايكم، ولو الوصفه بتاعتي عجبتكم يا ريت ما تنسونوش في لايك وشير، فعلوا الجرس، ولو اول مره تشوفوني وتنوروني يا ريت تعملوا الاشتراك حلو عشان يوصلكم كل حاجه حلوه انا بعملها دايما. غدا سهل وعلى قد ايدينا. جربوا، هستنى تقولوا لي ايه رايكم. اظن حاجه تفرح يعني. مع السلامه.